C'est des vacances. Les vacances. وديني شحال ضيق هذا هو. هذا هو. هذا هو. Normalement هنا ما يديرناش obligatoire la ceinture. Normalement. قوة اللي ضيق. ايه. عمي. ساعات ما تديرش la ceinture. كيش بالك؟ انت قلت لك حتى le papa. نشوف منين انا ريتشو نشوف هذه la ceinture. Oui, c'est la ceinture فيها détecteur. خا كي تعين يديك غير تما. غير تما. غير تما مشي قدام يا خاي. عمي ضيقه ولا هذا هو صاي هذا هو الثاني. با توني نجيبهم. سلام الله عليكم ورحمة الله. دائما في مغامرة جديدة كما راكم مضطرين تشوفوا هذاك البانوراما تاع البديه، وهاد الخطرة كما مضطري راني هاود مع حبيبي انس. ما يشقاش نوري لكم الطريق وكيفاش بدات، على خاطر راني حاط شحال من فيديو للهودات تاعي لذاك البحر تاع واد القصبة اللي ماجي مسيرده في دوار دار جديدة في اربوز. كنت هاود شحال من خطره، خطرات بوحدي، خطرات مع امين، وخطرات مع انس. راني حاط شحال من فيديو. اما لا نمشيو مباشرة للبحر. انس كان شوية فاضي في نهاية الاسبوع، وانا صبت راسي فاضي في نهاية الاسبوع. تلاقينا قلنا علاش ما نهودوش نتربوا ليلة في واد القصبة، ولهذا هاد الهوده جات في عفوية وقررناها في نهاية النهار تقرب المغرب باش قررنا نهودو. هي ما عليناش هذاك البحر وحنا موالفينه، كنوصلوا حتى 4 تاع الصباح فيه، مهما انه خاوي حنا موالفينه، خاطر كامل تما الدوار كامل دوك اللي يسكنوا تما يعرفوه. ولكن الاشكال في المسواك اللي نسوقوه، كان خاصنا نوصلوا بكري بالخف كاش دوار ولا village ولا قرية قريبه للبحر باش نسوقوا عشان. كان عندنا اختيارين، اما نمشيو من الطريق الباليه ونفوتوا على تونان ونسوقوا تونان ولا مسيدي بوجنان، ولا نمشيو على طريق السيار ونسوقوا مغنيه نوصلوا بالخف. قررنا في التالي نمشيو على طريق السيار ونسوقوا مغنيه. هكذاك صرا، ما لكشينا طريق السيار، دخلنا المغنية، سوقنا جداده مشوية اللي كانت بنينه طايبه على الفحم، حسبها لنا 140,000. شرينا الخبز من تما تانيك، نعيطوا له الخبز تاع السوريين، وزدنا كملنا طريقنا وصلنا لاربوز، هذا ال village قريب للبحر. اربوز جينا تما زدنا شرينا الكاطو، شرينا limonade، شرينا الحليب تاع غدو الصباح، شرينا النسكافي باش نتقهواو الصباح. من الاربوز هودنا لدار جديدة اللي ما تبعدش بزاف، بالك واحد 3 كيلومتر دار جديدة، باش شفنا حبيبنا عبد الغني اللي عملته في les فيديوهات اللي من قبل. هودنا لدار جديدة، مشينا عند عبد الغني ما صبناش، ايا كملنا للبحر. تما الليل هاد الكاميرا تاعي في الليل ما تفيلميش غاية، راني نحكي لكم اسمع عشت بلا ما فيلميت. كي وصلنا للشط صبنا الصيادين، شينا عليهم الحوت، راني عاقل عطيني بورصة بالك في واحد 2 كيلو، حسبها لي 400 دينار، داك يعرفني يتهلا فيه 400 دينار حوت مخلط. وصلنا هذيك جداده مشوية ما كليناهاش، خليناها الغدوه. وذاك النهار زيا كان عندي الزيت، كلينا الحوت وكلينا كامل ديك الشكاره اللي شريناها على الصيد. بين العشاء والقصاره رقدنا حتى 3 تاع الصباح. دوك تشوفوا معايا الاجواء تاع النوضه تاع الصباح، كيفاش نضنا كيفاش مشينا نعوموا. عاود دروك راني ضرب معاكم جولة خفيفة في هذا الشط. داك كنا هاودين غير نباتو، فطرنا بديك جداده مشوية اللي شريناها، والعشيه هاو رحنا نطمعوا صوالحنا باش نوليو للضياف. في التوليه صبنا البراكه تاع ال Parisienne، حتى هي راه كاين كي شهدت شحنا معاه الفيديو اللي فات. صبنا ال Parisienne البراكه تاعو مسموعة، سقدنا صوالحنا في الكن وطلعنا للبس. هيا نتمنى لكم تفريجه شابه، وهذا الفيديو نتمناه ما يكونش طويل على خاطر مداري نهودكم معايا لهذا الشط. جداد ماهيش جداد ماشي باب العصيبة تاع اربوز ما نصيبوش. لا اربوز ما نريسكيوش. الا هكذا كنا تونان خير، فيها الخبز فيها كل شيء. تونا ما كانش دخله اخرى، فيها جداد مشوية، فيها فريت، فيها داك كلشي كي داير. كتحطو كيش راه يبان شنو. سيدي بوجنان ما فيهاش حاجة مليحة. سيدي بوجنان لا، حتى كنا هناك تونا بعيد عليها ما حبيتش نمشيو معاها، صافي فيها كلشي. ايوا تاسمنا عملو من هكذا دخلوا المغنية، المغنية قريبه. المغنية خير، المغنية قريبه، كنا داخلين من تما داخلين من تما. المغنية خير، خير ما بلاص، بلاص راهم يكوروها. بكري. انا في الصيف ذاك النهار طلعنا صبنا غير la crème. نمشيو ال phare نشوفو. خلي ديك عاملين antibrouillard وكل شيء. واو دخل لها بلاصة. قسم؟ دخل لها بلاصة. لا تقدر تقدر prise de vue. يخدم ولا تمشي تتلاه تخلاه في مخه ما لا مول الجداد اللي قاعد هو يطوي وانت قاعد في قريب طاحوا ما سياق ما يرفدها ولا مور اللي يرفدها. هذا الصفر هذا c'est bon؟ عاونك فيها. شفتها؟ احنا الخميس بالي 12 ولا 11 سبتمبر. عاود هودنا انا وانس قلنا راح نضربو درنا الليلة ما فيلميتش كدوا قوتي كانت شابه ما حبيتش نحي هذيك الفرحة. تركي تنوض تفيلمي وتسقط فرحة تنقطع. شو الاجواء دائما شابي، شوف البحر كان شباب بيت شباب غير دروك ناض شوية الشرقي. الصباح نط خدمت شوية ديك الطريق دائما يفسدوها، ما نجي نصيب الحجر هنا فاسد. بالي العرب عندهم مشكل مع les formes géométriques. كي تكون حاجة géométrique ما خصهم ينحيوها. Oui, prends une cigarette, oui, oh, c'est bien. هاد الطريق هذا الصباح شحال نخدم فيه. وها لقيتونكم مام الداري. هي دروك ليها الجمعة، البارح جينا الخميس الجمعة ضربوا فيها فطور ونطلعوا. شو الأجواء؟ طعام كران وساندويتش. هذه هي أيام بعدين. هي صايرة فيلميهم كي يهربوا. الدوام لله. تعقلوا الفيديو اللي عملتها لكم الخطرة اللي فاتت تاع البحر، كنا هنا شحنا مع الطريق. تشاو، باقي الله في ملكو، حتى حاجة ما تقعد كيف كيف.